ثلاث احتمالات لتعيش فيهم بكرامة بكندا بحسب خبر مرق معي على راديو الشرق الأوسط كندا. بالحقيقة شو بقولوا لك؟ أول احتمال إذا كنت عايش لحالك بمدينة مونتريال حتحتاج بين 57,000 وال66,000 دولار بالسنة لتعيش بكرامة نت، لأنه إذا بتلحظ معهم الضرائب بصير بدك بين 85,000 وال100,000. هيدا أول احتمال. طب إذا كنا شخصين؟ قال لك إذا كنتوا شخصين بدكم بين 120 وال140 ألف دولار بالسنة لتعيشوا بكرامة. طب إذا كنا نحن عائلة group يا سيدي 4 أشخاص، قال لك بين 220 و240 ألف دولار بالسنة لتعيش بكرامة. طب اللي ما قادر يدخل نصهم هول يعني حيعيش بنص كرامة؟ ما بعرف. طب اللي قادر يدخل أقل من ربعهم هيدا حينمسح فيه بلاط مونتريال بالحقيقة، مش بس قصة كرامة. بس أنا إلي عتب بالحقيقة على الإعلامية السيدة رانيا أبو نصيف. ليه؟ قالت لك هذا الخبر حيفاجئكم، بس ما قالتنا إنه حيفلجكم. حبتين تحت اللسان أخذت لما سمعته.